الحمد لله علي الذات عظيم الصفات سميع السمات كبير الشان جليل القدر رفيع الذكر مطاع الامر جليل البرهان فقيم الاسم قديم العلم وسميع الحلم كثير الغفران جميل السناء جزيل العطاء مجيب الدعاء عميم الاحسان سريع الحساب شديد العقاب أليم العذاب عزيز السلطان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر المنعوت بشرح الصدر ورفع الذكر وصلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة العرب العرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء أما بعد فيا أيها الناس وحد الله, فإن, فإن, التوحيد وحيد الله. فإن, فإن التوحيد رأس الطاعات. الطاعات. واتقوا فإن فإن الطاعات. الطاعات واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات وعليكم, وعليكم بالسنة, بالسنة, فإن بالسنة فإن السنة تهدي إلى الإطاعة ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد وهتدى وإياكم والبدع فإن البدع تتهدي إلى المعصية ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى وعليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يهلك وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين ولا تقنطوا من رحمة الله فإنه أرحم الراحمين ولا تحبوا الدنيا فتكونوا من الخاسرين ألا وإن نفسا لن تموت حتى تستكمل رزقها فاتقوا الله واجملوا في الطلب وتوكلوا عليه فان الله يحب المتوكلين وادعوه فان ربكم مجيب الداعين واستغفروه انكم باموال وبنين اعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم ان الذين يستكبرون عن العبادة